اليوم راح نلعب تحدي اسمه تحدي المسبح بلغادي، مو لهون. لا، ايدينا ايدينا. يا ابو زبط، لا تفتح كثير. ايوه يلا. مين يبلش؟ كل واحد نسأله سؤال، اللي ما يعرف نرش عليه ويقوم. لا لا غلط. مثلا سألت كوكي شو اسمك؟ ميرا. مين يسألني؟ اسألها؟ يلا اسألي. واحد، لا تجاوب غلط. شو لون سيارة بابا؟ خضرة، خضرة، خضرة. خمرة. صح صح. خمرة، شكون خمرة؟ بابا أنا برأيي عندنا ثانيتين. انا برايي جاوبوا الاجوبة صح اقوى، لانه الاجوبة الغلط كلنا نعرف نجاوب اجوبه غلط. كلنا. يا جماعة بدكم اجوبه صح ولا غلط؟ نحن حاليا راح نعمل الصح. اذا بدكم غلط، ثانيتين. اذا بدكم غلط ها بثانيتين. تمام يلا روح. واحد، اثنين، لازم عندك ثانية، لازم بس تخلص السؤال تجاوبين. واحد، اثنين، ثلاثة. شو لون الشجر؟ ما بصير. ما عرفتي، قومي. بابا لازم من فوق. يلا. غلط غلط، بس بثانية لازم تجاوب. يلا. يلا. شو اسم قناتنا؟ فنشلو. صح، جاوبت صح. يلا عمر. بس طولت شوي. بعد. لا. شو لون شعرك؟ علي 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 علي، بس ثانية لازم. يلا شو اسمك علي؟ بور. اي والله صح، جاوب صح. هو قلت له شو اسمك قال بر، هو مو اسمه بر، يعني ربح. بابا الجواب الصح لازم. لا قلنا جواب ابوه، انت ما انت دريانه. الله وين زادتك؟ بابا يلا. انا ساعة ساعة. كمان مرة. يلا عيدوا مرة ثانية. تمام. علوشي، بتحب بابا ولا ماما؟ بابا. البور، كل شيء البور. زين البور. يلا يلا كوك اسأليها. جاهزين؟ شو اسمك؟ يلا كوكي. واحد، اثنين، ثلاثة. لحظة، شو لون الطاولة؟ أحمر. احسنتي. يلا اخر سؤال لعمر، تعال طفي المي، لانه شوفوا المي راح تطلع لبرا. يلا. كم فقرة عندك؟ أخضر. لازم. ما له علاقة بالجواب، كم فقرة يقولها أخضر. ميرا آخر سؤال. جاهزين؟ وين ساكنين نحن؟ أنا بدي بابا تركيا. بعدين. أنا. يلا آخر سؤال لعمر. شو اسم خالك؟ أحمد. كفو والله عمر. لحظة خلينا نسكر. سكرة. لا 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 لا، لا تبو. بابا. طولوا بالكم، طولوا بالكم، ضحكوا ضحكوا. المي لوين راح؟ بابا بعد. ترى إذا طلع المي لغادي خالصين. إذا طلع المي بعده خلوا عمر يشوفنا اللياقة تبعه. تفضل. لحظة تعال شوف علي. اوه ليك علي. لحظة بس خلينا نشيل لك هذا. هذا خلينا نشيله، خلينا نشيله على الجنب. ها. تمام. ها شلناه على الجنب مشان تحلى الطلعة. يلا بلش. بعد الوش. واحد، اثنين، ثلاثة. سي يا بال. اعملي سي عن جد. يلا والله سياحة. بدنا حركة مبابي، حركة مبابي. حركة مبابي. هلا يلا بعده. أنا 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 جاهزين. واحد. هات هاي شو. اوه أوه، بو عبانة. اتوقع يا جماعة راح تكون أص أص أسطورية. تفضلي تانشو. ابو كيليان مبابي. ايش كنت تعملين اي حركة؟ كمان مبابي. بعد علوشك كأنك عقرب. كأنك بعد. يلا يلا روح تانشو. نيمار. يبا والله نيمار، فعلا نيمار يا جماعة. تفضل. لامين يامال. هات شو. انا انا. أوه. والله قوية. قيموا قيموا الحركات من 10 يا جماعة. يلا. ما بحب ميسي على فكرة. وزحلق علي. علوش مو قلنا لك توقع؟ ايش فيها؟ لحظة لحظة، خلونا نفتحه، خلونا نفتحه. لا لا. شو لا؟ ما بدي. بدنا نفتحه، بدنا نخلص. دحين وين صار المي؟ لا. يا ابو، هاي ميرا بدها تظل للابد يا جماعة. بابا. بدها تظل للابد الابدين. ابو لا لا تفتح المي، ما احنا ناقصين مي. دحين وين طافت يا جماعة؟ شوفوا المي راحت وتطلع لهنيك على شو اسمه، على الغرفة. يعني صار مسبح نظامي. جنو نطو جنو نطو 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 نطو. لا مو هيك، تشوفونا رقصة انت وكوكي بالماء. رقصة بالماء يا جماعة، كوكي وميرا. تفرجوا. مو هيك، على الواقف، على الواقف. ما ادري رقصة تعرفونها انتم الاثنين مثلا. يلا. okay. يلا، واحد اثنين ثلاثة، بعد علي. ليك علي، بلا عادي. شوفوا لي هالرقصة تبع كوكي وميرا. ايوه. ايوه. اوه، اذا عجبتكم الرقصة حطوا like يا جماعة. فعلا رقصة اسطورية. اعجبني. قد ما كوكو وميرا بيتفرجوا عليها. لا. بابا يلا نجن. جنو نطو جن. يا ويلي انا حوت. اوه التطبيش اللئيمة يا جماعة. طولوا بالكم، طولوا بالكم يا جماعة، ما بدها مشاكل، ما بدها مشاكل، طولوا بالكم. اعقل وحدة خيو، هذول بدهم يظلون يتقاتلوا هيك. انا راح اشيل هذا بما انه عم يتقاتل. شوفوا اللي يعمل قتال بدي اشيله. اذا ما تبطلوا قتال بدي اشيله. ها؟ لا نط ما بدنا مشان ما نلتزم مثل علوش. يا جماعة هذول حاليا ما قامت علي يطلعوا. انا قررت قرار حاليا، هم مو منتبهين. راح افتح البلوعة من غير ما يحسوا، تمام؟ ها. اوه والله هاي اللعبة حلوة يا سي. علوشي علوشي، جربوا علوشي. ابوه قام يكشفون. يلا جربوا علوش، جربوا علوش. اوه واه من هون صح. ايوه صح صح شغلك. يا جماعة ما قام يزبط ولا. لك لا لا طرشتمني، ايش بيكم طرشتمني؟ طرشتمني طرشتمني. خلاص خلوه يخلص، خلاص خلصنا. هذول يا جماعة بحياتهم ما راح يخلصون اليوم، كل ما افتح السرب يرجعونا. لك عود اخذكم على اللاذقية، على اللاذقية، على الطرطوش. بس والله هذا المسبح كثير حلو يا جماعة. يلي يحط like لهذا الفيديو يشترك بالقناة، بدنا نختار اسمه يجي يسبح معانا اذا هو قريب بسوريا، تمام؟ واذا مو بسوريا بس تجي على سوريا نجي نزبط لك الوضع، تمام؟ لهون راح نختم الفيديو. لا تنسوا تدعموا الفيديو ب like، اشتركوا، فعلوا الجرس. في امان الله، bye bye.